Yeah، Runaway Act 2. تقدر تعطي شي image وكدير فيديو كيتحرك، شي واحد كيلعب ولا شي كيدوي ولا شي لعبه، كيدير شي حركات كيدوي، داك ال image كدير exactement the same movements اللي كيدار في داك الفيديو. Alright guys، so هذا one of them، ولكن there is one اللي خرج مؤخرا outperformed this one بزاف، اللي هو Wan Animate، yeah، ديال علي بابا. هي الشركة اللي كتقاد Wan، ال AI ديال Wan، I think so، yeah. So هاد Wan هذا تيدير نفس هاد ال plan اللي قلت لكم mais in very very high quality. كتقدر تحط image مع شي فيديو وال image كدير exactement شنو كيدار في الفيديو. think تقدروا تكونوا كتشوفوا واحد الفيديوهات اللي كيكون شي واحد كيتحرك، شي يوريك واحد ال AI influencer كدير نفس الحركة اللي شي يدير، ولا شي يوريك واحد الترند كاين في تيك توك، شي ترند ديال شي شطحة ولا ديال شي music، وكيقاد هو واحد ال AI avatar ولا واحد ال AI influencer وكدير exactement داك الترند كما كانت، كما كاين في تيك توك، فهمتوني؟ So this kind of videos كيتداروا بهاد ال kind of models اللي Wan Animate ولا Runway Act 2.